السلام عليكم في قناتكم مول البيولوجي. في هاد الحلقة غادي نكملو الشرح بالنسبة لومبرونشمون دو بروتوزوير. فوالا دونك شنو هو البروتوزوير؟ كيف ما قلنا انه هو ايكاريوت اونيسيلولير وحيد الخلية، وانه البرومي انيمو كيتشكل لينا في هذيك اللعبة. فوالا يعني بروتو يعني بروميير، يعني زعما كاين بروميير زوير يعني انيمو، يعني بروميير انيمو بروتوزوير sont des organismes unicellulaires يعني وحيد الخلية constitués d'un cytoplasme entouré d'une membrane simple et contenant un ou plusieurs noyaux. كيتكون لينا من نوايو ولا بزاف ديال لو نوايو. كذلك انه واحد اورغانيزم اوتونوم يعني مستقل بذاته. ils sont mobiles يعني موبيل. لا طاي ديالو ماكسيموم دو 250 ميكرون، يعني 250 ميكرون. وعلاش قلنا موبيل؟ لانه عنده لي سيلات الشعيرات اللي كيمكنوا انه يكون موبيل كيتحرك. عنده لو سيتوبلازم ممبران بلازميك. كذلك البروتوزوير فيف دون تو لي ميليو، جميع لي ميليو كيفي فيها البروتوزوير، مير لو دوس او سوماتر. يعني لو دوس يعني المياه العذبه. كذلك ان هاد البروتوزوير الاغلبيه ليبر. ملي كيكون واحد الحاله خاصه بعد البروتوزويرات، بعد لي بروتوزوير كيكون كيعيش على شكل بارازيت يعني طفيلي، يعني كيعيش على حساب واحد الكائن اخر. اكزومبل تريكونيمفا اس بي في دون لانتيستان دي تيرميت، كيعيش لينا في الامعاء ديال هاد الحشره سميتها التيرميت. هذا هو التريكونيمفا، هذا هو البروتوزوير اللي سميتو تريكونيمفا. فوالا هو هذا اس بي اللي كيعيش لينا في كيعيش لينا على شكل طفيلي يعني بارازيت، كيعيش لينا في الامعاء ديال هاد الحشره اللي سميتها التيرميت. نوتريسيون ديال هاد البروتوزوير كيفاش كياكل. البروتوزوير سو نوريس بار بينوسيتوز l'absorption des gouttelettes de liquide extracellulaire par invagination de la membrane plasmique. يعني الطريقه الاولى اللي كياكل لينا بها البروتوزوير سميتها بينوسيتوز، يعني كيطرينا واحد الابسوربسيون يعني الامتصاص ديال لي غوتليت، يعني ديك الماكله اللي كتكون في الليكيد اكسترا سيلولير. كيفاش كيدير؟ باغ انفاجيناسيون دو لا ممبران، يعني هذاك لو ممبران كيطوى من بعد كيدير لنا. هذا هو الاكزومبل ديال البينوسيتوز. الممبران كطرا لي انفاجيناسيون باش يدير لنا الابسوربسيون ديال لي غوتليت دو ليكيد اكسترا سيلولير. فوالا هذه هي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه سميتها فاغوسيتوز، ابسوربسيون دي موليكول سوليد، يعني كيكون عندهم واحد لاطاي كبيره باغ ايفاجيناسيون، ماشي انفاجيناسيون انما ايفاجيناسيون دو لا ممبران بلازميك. هذا هو اكزومبل ديال الفاغوسيتوز يعني البلامه. لي ممبران بلازميك طرا لي ايفاجيناسيون كيتهز كامل وكيشكل لينا واحد البسودوبود باش يدير لينا الابسوربسيون ديال هاد لي بارتيكول سوليد. علاش؟ لانه كيكون عنده غرون طاي، من بعد كيدير لي ديغراداسيون ديجيستيون كياكلو. فوالا reproduction. عندنا la reproduction ديال البروتوزوير سو reproduisent par mode asexué يعني تاهو لا جنسي، ولا par mode sexué يعني جنسي. هادو هما دو ميثود اللي كيتوالد لينا بهم يعني كيطرا لي الريبرودكسيون بار لو مود اسيكسيي او لا مود سيكسيي، جنسي ولا جنسي. نبداو بالمود اسيكسيي يعني لا جنسي، في جوج بينير. بينير يعني هذيك tout simplement هذيك la cellule se divise en deux cellules mères se divise en deux cellules identiques. Voilà هو l'exemple. Cellule mère divise en deux cellules identiques. Schizogonie. Méthode ثانية schizogonie. Le noyau se divise plusieurs fois. Plusieurs fois. Ensuite, le cytoplasme se divise en éléments uninucléés. Exemple, le sporozoaire. يعني لو نوايو كيكون السيلول كيكون فيها واحد
واحد اون نوايو. من بعد هذيك النوايو كديفيزا بليزيور فوا، كتنقسم، كتطول بزاف د المرات، يعني كتضاعف بزاف د المرات، كتولي على هذا الشكل، على هذا الشكل. فوالا بزاف ديال لي نوايو. من بعد شاك نوايو، كل نوايو كيمشي يشدها واحد لو سيتوبلازم. فوالا يعني كل نوايو غتولي بالسيتوبلازم ديالها بوحدو، يعني باغ كونسيكونس النتيجه تعطينا بزاف ديال الخلايا. فوالا التضاعف. لو مود سيكسي، يعني دابا نشوفو لو مود سيكسي يعني التوالد الجنسي. دي غاميت بروفونون دان ميم انديفيدو كنسميوهم اوتوغامي، يعني هذوك لي غاميت اللي كيجيونا من الانديفيدي بنفسه، يعني هذاك الانديفيدي كينتج لينا سبيرماتوزويد وكينتج لينا كذلك لي زوفيل او ميم طون هو نفسه، كتسمى لينا اوتوغامي. وهاد لوكا كذلك كنسميو الارمافروديس او انديفيدي ديفيرون، يعني الانديفيدي ديفيرون هيتيروغامي في لوكا نورمال، يعني واحد الانديفيديو يعطينا سبيرماتوزويد، يجي واحد الانديفيدي اخر يعطينا اوفيل. من بعد غادي يعطينا واحد الفيزيون، واحد الالتحام، يدون واحد لو زيغوس دوزين. فوالا لي غاميت peut-être identique تسمو ايزوغامي، يعني لي غاميت اللي عندهم الميم طاي، يعني اوفيل لا طاي ديال اوفيل قد لا طاي ديال سبيرماتوزويد تسمى ايزوغامي. الا كان عندنا لا طاي ديال اوفيل كبر من لا طاي ديال سبيرماتوزويد يعني ديفيرون، كتسمى لينا ان ايزوغامي. بالنسبه لينا حنا الانسان ان ايزوغامي، اوفيل عند المراه كتكون كبيره، سبيرماتوزويد عندنا حنا عند الرجال كيكون صغير، لا طاي ديالو صغيره. هادشي علاش اختلاف في لا طاي، يعني في لا طاي ديال لي غاميس نسميوها ان ايزوغامي. متفقين؟ كذلك ميثود ديال reproduction sexuée conjugaison très important. كيفاش هاد لو conjugaison؟ conjugaison عندك هاد لوكال الاول كيكون عندنا association de deux paramycées par leur face orale، يعني باراميسي الاول اكزومبل ديال باراميسي الاول هو هذا، عنده واحد لا فاس اورال هي هادي. هاد باراميسي الثاني كيطرا لينا فيهم واحد الاسوسياسيون، واحد الالتحام ديال هاد لي دو باراميسي كيلتصقوا بجوج من هاد لا فاس اورال. هاد من بعد كطرا لينا ديجينيريسونس دي مولكيل ديبي دو لا ميوز، يعني هاد لو نوايو كتضاعف لينا بالنسبه لهاد الباراميسي، وهاد لو نوايو ديال هاد الباراميسي اللي بالاحمر حتى هي كتضاعف لينا. من بعد كتبدا لينا لا ميوز، يعني شاك باراميسي دون 4 لو نوايو، هذا عطانا 4 ديال لي نوايو، 1 2 3 4 بالخضر، وهذا 1 2 3 4 بالاحمر. فوالا من بعد طرا لينا ديجينيريسونس ديال، يعني ديجينيريسونس ديال 3 نوايو. فوالا غيبقى لينا غير اون نوايو، اون نوايو عاوتاني هذيك لو نوايو غادا دوبل. فوالا دوبليت، عاوتاني دوبليت. من بعد ليطاب l'un des noyaux migre dans le cellule associée، يعني هاد النوايو اللي هنا بالخضر اللي عند هاد الباراميسي كتمشي عند هاد لا سيلول، عند هاد الباراميسي الاخر، وهاد النوايو اللي بالاحمر كتجي عند هادي، يعني كيطرا لينا واحد الكروزينوفر كما كنقولوا، ولا واحد التخليط ديال لو نوايو، فهمتيني، ولا واحد التبادل ديال لو نوايو اونتر لي دو سيلول. هذه هي الكونجيغيزون. الكونجيغيزون هي واحد التبادل ديال لي نوايو اونتر لي دو سيلول. متفقين؟ يعني لو نوايو هادي بالخضر جات عندي هادي، ولو نوايو اللي بالاحمر جات عندي هادي، كيطرا لينا واحد التخليط. فوالا من بعد كيف ما كتشوفوا لي هذا وكيطرا لينا واحد ديفيزيون ديال الباراميسي ولا ديال لا سيلول، كتعطينا دو سيلول. فوالا شاك باراميسي كطرا لها ديفيزيون كتعطينا دو سيلول اللي هي ايتاب اش. لا باراميسي سو ديفيز تو سامبلومون. هذه هي الكونجيغيزون، كيطرا لنا فيها واحد التبادل ديال لو نوايو اونتر لي دو سيلول، واحد التخليط. فوالا غادي نوقفوا الفيديو هنا باش ما نطولش عليكم، لانه الهدف ديالي ما نطولش عليكم ونعطيكم داكشي اللي تحتاجوا بوغ ليكزامان. فوالا ما تنساوش الاشتراك في القناه باش توصلوا بالفيديوهات قادمه. السلام عليكم.